السلام عليكم، كيراكم دايرين؟ والله العظيم الحمد لله رحمه. هذه فيديو زعما réponse لهذاك اللي يسموه امير دي زاد. والله راح نقولك حاجة انت يا امير دي زاد، انا على بالي بلي زعما يعشقوا فيك انت رجال وانت تعشق في الرجال، فاهمني؟ خرجت بين فوتو ولا واحد جاب la photo تاعك لابس fourrure هكذا، ايوا معاك client، داير معاك client هكذا، انت لابس كي travesti وداير معاك client، فاهم؟ والله alors انا ما فهمتش العباد هذا علاش ما يحكوش على صوالحهم باللي هما تاع نقول حنا تاع 106 et cetera، فاهمني؟ يقول لك oui ندير واش نحب، دير واش تحب انت. انت عشاك تحكي لي على جماعتي ولا تجبد، فاهمني؟ هذوك les photos اللي كانوا يرسلوهم لك واللي راهم يرسلوهم لك. Bon écoute، انا je vais vous donner un indice صغير. شكون اللي يرسل les photos وهذيك تاع copier plaquer لهذا اللي يسموه امير دي زاد؟ كاع c'est des militaires، c'est pas l'armée algérienne، non، c'est des militaires زعما 60 ans مسكين، فاهمني؟ 60 ans نقول حنا تاع مدام 5، tu vois، يعشق في البزوز et cetera، غير les militaires. Alors هذا امير دي زاد زعما جايبين زعما كيما نقولوا حنايا في ال côté الاخر يقول لك هذه بومبا، او صاحبي شوف بومبا et cetera، mais ال côté تاعهم هما هذا اللي صحاب 106، هذا اللي يسموه امير دي زاد بومبا ليهم، فاهمني؟ مزنطط et cetera، فاهمني؟ Alors يرسلوا في les photos من هذيك، فاهمني؟ Une fois انت تهضر على امير دي زاد يجوا كاع يقعدوا يسبوا لك في يماك et cetera، يقول لك كيف، parce que يعشق فيه، tu vois، يعشق فيه chaque nuit فيها مدام 5 وتصويره تاع امير دي زاد، فاهمني؟ Parce que هو دارها، il l'a fait plusieurs fois، فاهمني؟ داي واحد client هكذا معاه، vraiment السيد مسطول شارب، فاهمني؟ سكران، هو دار فيوطو هكذا وبال fourrure، tu vois، ال fourrure زعما بين بلي زعما يخدم على روحك، فاهمني؟ انت روح خدم على روحك، راك في جماعتك، علاش راك توشي في جماعتي انت؟ هذوك اللي يعشقوا فيك، هذوك les militaires هذوك، فاهمني؟ تاع 60 ans جايب صوالحهم هكذا غير باش تسبنا حنايا. حشم على روحك وقعد مع صوالحك ومعليش، خرج من البلاكار كيما نقول حنايا، déclarer هكذا، قول بلي زعما كنت بلي ناقش، فاهم؟ ما تجيبوش l'Algérie وتجيبوا هاد الصوالح هادو بعاد عليكم نتوما، فاهم؟ وتو انا ما نقولكم وراهم كاين les vidéos، راهم كاين قلنا des audios، راهم كاين، فاهم؟ هذه هي. هيا نشوفكم ان شاء الله في une autre vidéo واللي فيه خير يجيب ربي. بغيت ندير petite vidéo هذا اللي يسموه هذا ال travesti هذا، خلوهم هيا من بعد.